السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير حواء. اليوم الشيرات جبت لكم احسن مايونيز صنع منزلي، انجح واروع مايونيز، سهلة سريعة وناجحة 1,000,000%. على بالي بزاف اخوات يتخوفوا من صنع المايونيز منزلية، صدقوني شيرات بمقادير مضبوطة ناجحة 1,000,000%. قبل ما نشوفوا محتوى la vidéo نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبيبتي لك تشوفي la vidéo لاول مرة، فضلا وليس امرا انك تشرفيني وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديدي. نبدو بسم الله على بركة الله. هنا الشيرات نحتاجو هذا الطاس تاع ال bras mixeur، كاع عندنا واحد. نعطيكم مقادير مضبوطة باش كي تجربوها لاول مرة ناجحة معاكم. هنا بالملي عندنا 250 ملي زيت. اللي ما تعرفش ب250 دير كاس كبير تاع ام وليد المعروف المشهور، نعمرو الكاس مليح يجينا قد 250. نضيفو له الملح، نديرو المايونيز تاعنا شوية ملح باش ما تجينا الصامطه، ونزيدو لها حبه بيض. تبعوا شيرات المقادير خطوة بخطوة باش تنجح معاكم. نزيدو هنايا وحده فص توم، اللي تبغي التوم بزيادة دير زوج فصوص. نزيدو la moutarde الخردل. الدور هنا تاع الخردل شيرات كيما نقولوا يولي معقم وفي نفس الوقت يعطينا نكهة. ديروا نص مغرف صغيرة وتعطيكم ذوق شباب. نزيدو زوج مغارف تاع خل، زوج مغارف صغار تاع خل. بزاف اخوات يتخوفوا من صنع المايونيز المنزلية، تقول لك ما تنجح ليش، يولي الزيت على جهة والخليط على جهة. شوفوا بهذه الطريقة تنجح لكم. شوفوا تحطوا ال bras mixeur تاعكم في الاسفل وما تطلعوهش، تضربوا بال bras هكا وما ترفدوش من تقعدوا مدخلينه، دخلوه غاية وتضربوه مليح. شوفوا ونبدا نطلع في ال bras تاعي غير بشوية. شوفوا 5 دقائق توجد معاكم. شوفوا كيما هكا تضربوه هكا وتبدا هي كي تشوفوا تبدا la mousse تاعكم تطلع وتولي بيضة، ترفدي يدك بشوية وهي تبدا تطلع. شوفوا 5 دقائق تكون واجدة. نزيدوا لها كاضافه وتعطينا بنه، نزيدوا لها الجبن، وكل وحده على حسب الاختيار تاعها. اللي ما عندهاش هاد الجبن، انا نبغي هذا الشيرات فيه الذوق تاع الاعشاب وكاع يعطينا المايونيز تاعنا تجي بنينه. اللي ما عندهاش دير portion ولا دير الجبن تاع البيدو هكا زوج مغارف، ولا قد ما كنتي كريمة في الفرماج تجيك احسن واحسن. نزيدو نضربوها ضرب خفيف ونتحصلوا على احسن مايونيز. شوفوا هنايا نضربو غير بشوية على قد ما يتخلط الفرماج تاعنا مليح مع المايونيز. شوفوا القوام تاعها كي يجي شباب. السر النجاح تاع المايونيز كي تحطوا ال bras mixeur تاعكم ما تقعدوش تطلعوا فيه وتهبطوا، كيما تحطيه في الخطرة الاولى حتى تشوفي الابيض بدا يطلع وتبدي ترفدي يدك بشوي حتى تحصلي على la mousse تاعك. شوفوا اللي تحصلنا عليها ناجحة 1,000,000%، والذوق تاعها شيره تهبال. ديروها في الطاكوس، ديروها في السلاطه، ديروها وين تبغوا، ناجحة 100%. شوفوا احسن مايونيز والذوق تاعها شيره تهبال. ان شاء الله من اليوم ما تولوش كاع تشرو المايونيز. وشوفوا la quantité الكمية اللي نتحصلوا عليها، الله يبارك، ناجحة 100%. ان شاء الله الاخوات تجربوها وتكتبوا لي في تعليقاتكم، تحضروها في السلطة تاعكم في شهر رمضان. نتمنى لكم رمضان كريم ان شاء الله وتصوموه بالصحة والهنا. شوفوا احسن مايونيز، صدقوني واحد البنه روعه، على بالي حتى تجربوها باش تعرفوا الذوق نتاعها. شوفوا القوام اللي تحصلوا عليها، ثقيلة بزاف بزاف. اللي بغاتها تجيها خفيفة شوية تزيدها في الزيت، بصح اللي بغاتها كيما هاك 250 تخرج لكم روعه، مقادير مضبوطة. ان شاء الله شيرات يعجبكم la vidéo تاع اليوم، ولا عجبكم ما تنساونيش باللايكات وتكتبوا لي تعليقاتكم، ونخليكم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى بحول الله.